حباب زينة القعدة، جبت لكم وصفة les barquettes à la noix chocolatée. تقدروا تعوضوا الجوز بأي مكسرات حبيتوها، بالكاوكاو، باللوز، اللي حبيتو، الجود بالموجود. Donc هاد الوصفة بنينة بزاف وطرية بزاف. شوفوا شحال رطبة، ما شاء الله، تذوب في الفم. تبعوا معايا المقادير. عندنا 300 غرام زبدة، 100 غرام سكر رطب، 100 غرام سكر عادي، 40 غرام كريمة سائلة، 40 غرام مايزينا، 200 غرام فرينة، قرصة خميرة، vanille، عطر الجوز وزوج بيضات. واش نديرو مع الاول؟ الزبده، كريمة السائله، la vanille، نديرو معاها عطر الجوز والسكر الرطب وال cristallisé ونخلطو مليح مليح. من بعد نزيدو قرصة الملح، نزيدو 200 غرام جوز ونخلطو bien comme il faut. شوفوا كيما في الصوره، الصورة هي تشرح نفسها على كل حال. من بعد نزيدو هنايا درت قرصة خميره مع 200 غرام فرينه ونخلط الخليط تاعي. زدت زوج بيضات. من بعد نزيد 40 غرام تاع المايزينا ونكمل نخلط مليح مليح حتى نتحصل على هاد الكريمه. نديرها في les poches. نكون دهنت les moules تاعي، نحطهم sur le papier cuisson ونعمرهم. ما نعمرهمش مليح، نحطهم في ال four على درجه 180 درجه حتى يتحمروا لي ومن الفوق يكونوا ناشفين. هنا راني نطليهم ب la pâte à tartiner وندير لهم الجوز كيما راكم تشوفوا، des zigzags بال chocolat كنت ذوبتها، وشهيه طيبه.